احساس بالانتعاش رهيب. بما اننا في الويك اند واكيد كلنا حرانين، درجة الحرارة 90 تقريبا، فاحنا كلنا قاعدين في البيت. تعالوا نتكلم شوية عن روتين البشرة. يلا بينا. خلينا نبقى متفقين ان المفروض نهتم ببشرتنا من واحنا عندنا 25 سنة. يعني غالبا انا وحضرتك واللي بتسمعنا هناك واللي بتسمعنا هنا كلنا اتأخرنا. في ناس ابتدت في الثلاثينات، وفي ناس ابتدت في الاربعينات، وفي ناس في الخمسينات بس لسه ما ابتدتش لحد دلوقتي. بعمل ايه دلوقتي؟ بفتح مية الورد اللي انا ما بقدرش استغنى عنها، بحطها في اي ازازة فيها بخاخة كده زي دي، وبعيش عليها بقى، وخصوصا في الصيف. بعمل ايه؟ بعد ما بغسل وشي الصبح بحط، بعد ما بغسل وشي بالليل بحط، احيانا في نص النهار بحط. بعتبرها ساعات ان انا بغسل وشي بيها، بحطها في التلاجة تعمل ريفرش خطير كده في نص النهار. تخيلوا بقى، تبقى احساس بالانتعاش رهيب. الكلام ده بيعمل ايه بقى؟ اولا هي بتبقى زي التونر الطبيعي، طبعا مش زي التونر التاني الصناعي اللي بنشتريه اللي هو قابض للمسام، ولكن هي يعني قابض للمسام بسيط كده، لطيف جدا. ترطيب البشرة سواء كده بالمية زي ما احنا عملنا بس بمية ورد، عشان المية التانية فيها كلور وفيها شوية حاجات وحشة، فما ينفعش خالص نحطها على بشرتنا كتير كتير كتير. عشان كده حتى دلوقتي بيقولوا ان غسيل الوش بزيادة وبالمية الكتير غلط، لانها فيها كلور، فبتسيب اثار الكلور دي على بشرتنا. ف دي كده بنعتبرها انها ايه، بتغسل وترطب كده وتدي شوية انتعاش لطيف. حلو حلو الكلام. اللي بعده النظافة، ثم النظافة، ثم النظافة. لو جبتي اغلى واحسن برودكتس في العالم، احلى الحاجات واغلى الحاجات، وانتي بشرتك مش نظيفة، هتعمل نتيجة عكسية. يعني مش بس مش هتقوم بدورها، لا، ومش زي قلتها، لا، دي كمان هتضرني. فأولا وأخيرا النظافة. لازم بشرتك تبقى بتتنضف طول الوقت. بتتنضف ازاي؟ بتتنضف تنظيف عميق في مكان يكون مجهز ومعقم، وناس انتي بتثقي فيهم يعملوا التنظيف العميق، اللي هو بالأجهزة بالبخار، وتطلع الدهون اللي هنا والبلاك هيدز والوايت هيدز، الحاجات اللي لازقة في بشرتنا، سواء من الدهون الطبيعية اللي موجودة أو سواء من الكريمات والبرودكتس اللي بنحطها، وخصوصا الصن بلوك ده. إذا بتحطي صن بلوك، احنا بنحط صن بلوك بيسيب اثار. الصن بلوك، الميك اب، المرطب، السيرم، كل حاجه بنحطها على بشرتنا يوميا هي ما بتتشالش تماما من على بشرتنا، سواء بميه وصابون او بمزيل او باي حاجه. مفيش حاجه بتمسحها 100%، بتفضل موجوده ومحشوره في مسامات بشرتنا، مع بقى شويه تراب وشويه حراره وشويه دهون، حاجات كده توليفه لذيذه تخلي بشرتنا فيها البلاك هيدز، الوايت هيدز، الحبوب. فبالتالي عشان كده بقول لكم النظافه ثم النظافه ثم النظافه، ننظف بشرتنا كويس قوي، تنظيف عميق باجهزه، بحد متخصص. بس نقطة مهمة قوي، الناس اللي عندها حبوب ما ينفعش يبتدوا البداية دي خالص، لازم تعالجوا الحبوب أولا عند الدكتور، وعند الدكتور عند الدكتور، مش عند أي حد. دكتور يكون طبيب جلدية، هو اللي يقول لكم سبب الحبوب، آثار الحبوب، نعالج الحبوب ازاي أولا وأخيرا، وبعدين اروح انظف بشرتي عادي جدا. يبقى اعالج الحبوب الاول، اعرف سبب الحبوب ايه، سواء حب شباب، حبوب بسبب هرمونز، ولاده، ايا كان السبب لازم يتعالج الاول، لانه وارد جدا تبقى نتيجتها عكسيه لو رحت عملت تنظيف عميق وحطوا برودكت معين او حطوا حاجه معينه سببت في انتشار الحبوب او التهاب الحبوب. خدوا بالكم بقى، كلنا
سواء عندنا حبوب ما عندناش حبوب، في فترة ما قبل الدورة الشهرية محدش يروح يعمل أي حاجة في وشه، تستنوا لحد ما وشكوا يبقى أحسن وأهدى والدنيا دي والكام يوم دول يعدوا تماما، وبعدين تروحوا تحطوا البرودكتس اللي انتوا عايزينها أو تجربوا البرودكتس اللي انتوا عايزينها أو تعملوا تنظيف عميق عادي جدا. بس ابعدوا عن الفترة دي تماما في ان انتوا تروحوا تعملوا تنظيف عميق للبشرة. خلينا نبقى متفقين ان احنا لازم نغسل وشنا يوميا بغسول مش بصابون تماما. ما نحطش صابون على وشنا لانه مليان مواد بشعة ما ينفعش خالص نحطها على وشنا ابدا. لازم يبقى عندنا غسول مناسب لنوع البشرة بتاعتنا. انا مثلا في نوع فيه فيتامين سي، ده بيطلع لي حبوب فبطلت استخدمه. اي برودكت بقى فيه فيتامين سي حتى لو هو مكتوب انه بيوحد لون البشره، وعلشان احنا كلنا محتاجين فيتامين سي ولازم استخدمه، فلا مش لازم استخدمه، بطلت استخدمه تماما لانه بيطلع لي حبوب. بس لازم ادور على نوع غسول مناسب لبشرتي. بغسل بشرتي 2 ل 3 في اليوم، انا على حسب ظروف شغلي عشان بحط فول ميك اب، ففي نص اليوم لازم امسح الميك اب كويس، فلازم استخدم غسول وميه علشان اقدر اشيل الميك اب كويس قوي. لكن اذا ما بتحطيش ميك اب كفايه بس 2 في اليوم، مره الصبح ومره بالليل. نيجي بقى بعد كده لبرضو الاساسيات اللي لازم تبقى موجوده عند اي حد، هي المرطب. لان انا وانس ان انا غسلت وشي او اتوضيت فانا لازم ارطب وشي. بصوا، اي حاجه انتوا فكروا كده، اي حاجه بتنشف ايه اللي بيحصل لها؟ بتشقق، صح؟ اي حاجه بتنشف جامد قوي بتشقق. فاحنا لو بشرتنا نشفت هتشقق. يعني ايه تشقق؟ يعني يبقى فيها تجاعيد حاجه والهالات حاجه تانية. الهالات هو السواد، اوكي، او التجويف اللي بيبقى فيه غمقان، دي هالات سودا. لكن الخطوط هي التجاعيد، خطوط الابتسامة، خطوط هنا، خطوط هنا، دي بسبب ان انا بشرتي جفت فنشفت فشققت. فانا لازم يبقى عندي مرطب خفيف احطه على بشرتي لما اغسلها. يبقى انا كده اساسياتي اللي انا ما اقدرش استغنى عنها لحد دلوقتي هي مية الورد، عشان انا بحطها في الاساسيات الحقيقة، وهي الغسول بتاعي اللي انا برضو ما اقدرش استغنى عنه لاني مش هحط صابون، ومرطب. تمام، مرطب خفيف بسيط ما يبقاش معقد خالص. مرطب ينفع احطه اي وقت، ده بالنسبه لي لطيف قوي، اسمه سيرافي، كريم العين بتاعه ممتاز. الصن بلوك، والصن بلوك ده حاجه ممكن تبقى غاليه شويه، بس هي مهمة جدا جدا جدا، عشان احنا الشمس بتضرنا جدا جدا وبتطلع التجاعيد وبتعمل بقع وبتعمل كوارث. فاحنا لازم يبقى عندنا صن بلوك بنحطه يوميا من مرة ل2 انا بحطه مرة واحدة الصبح وخلاص. نازلة في الشمس، هقعد في الشمس، هدخل المطبخ، انا بحطه الصبح عشان الحرارة. احطه على بشرتي لما اغسلها. يبقى انا كده اساسياتي اللي انا ما اقدرش استغنى عنها لحد دلوقتي هي مية الورد، عشان انا بحطها في الاساسيات الحقيقة، وهي الغسول بتاعي اللي انا برضو ما اقدرش استغنى عنه لاني مش هحط صابون، ومرطب. تمام، مرطب خفيف بسيط ما يبقاش معقد خالص. مرطب ينفع احطه اي وقت، ده بالنسبة لي لطيف قوي، اسمه سيرافي، كريم العين بتاعه ممتاز. الصن بلوك، والصن بلوك ده حاجة ممكن تبقى غالية شوية، بس هي مهمة جدا جدا جدا، عشان احنا الشمس بتضرنا جدا جدا وبتطلع التجاعيد وبتعمل بقع وبتعمل كوارث. فاحنا لازم يبقى عندنا صن بلوك بنحطه يوميا من مرة ل2 انا بحطه مرة واحدة الصبح وخلاص. نازلة في الشمس، هقعد في الشمس، هدخل المطبخ، انا بحطه الصبح عشان الحرارة.